أجهزة تنظيف الإنجكترات للسيارات من أهم العدد اللي موجودة في الورشة، بحيث إنه إذا كان في عندك صرفية بترول مش كويسة، عندك رشفة، عندك صب بترول زيادة، أنت الإنجكتر بيكون مش شغال بالطريقة صح. أنا بعطيه إشارة بتجاوب معي بالإشارة، لكن والله الفلتر مثلا مضروب، أو عندك مثلا في تجييم، في مكربن، مع الوقت صار في كربون. هاي الأجهزة إلها وظيفتين يا شباب. أول إشي غسيل الإنجكترات عن طريق الألتراسونيك كلينر اللي هو موجود هنا. أنا بوصل هذول السيجنالز بالطريقة هاي على الإنجكترات، وبعطيه أمر من هون تنظيف الانجكترات. الشرح هذا سريع لانه احنا رحنا بكل واحد بشكل عميق. بعطي سيجنال للانجكتر والالتراسونيك والموجات فوق الصوتيه، وهذا من اشهر ويعني مثل ما بقولوها معروف التكنولوجيا هنا بتنظف الكربون وبتحلل الكربون بالموجات فوق الصوتيه، بتضربه موجات فوق الصوتيه فبيحلل لك الكربون وبيذوبه. مع الاشاره هاي الفتح والتسكير بتصير التنظيف بشكل كبير جدا. طبعا الانجكترات انتم عارفين بالفتره الاخيره صارت الانجكترات عاديه وجي دي اي. هذا مثلا بينظف الانجكترات العاديه وهذا بينظف الانجكترات العاديه، لكن عندنا التكنولوجيا الجديده اللي بينظف الانجكترات العاديه والحقن المباشر اللي هو بنقول له بالانجليزي احنا الحقن المباشر بنقول له الجي دي اي، الدايركت انجكت. تمام، الدايركت انجكت بتوسخ اسرع واكثر. حتى السيارات الجديده بعد ما تمشي 20 و40 الف، طبعا نشوف كل سياره على حسب انها سرعتها، مثلا سرعه بسيطه او مثلا بتتنقل مدينه ما فيش فيها يعني ضغط كثير، ممكن انها تصير تجمع بترول داخل الانجكتر داخل غرف الاحتراق. فانا بقول لك هذا الجهاز بينظف هذا الالتراسونيك وبيفحص الانجكترات العاديه والجي دي اي. شو الجي دي اي؟ اللي هي الدايركت انجكت، الفريكونسي تبعها مختلف، وكمان الاشاره مالتها مختلفه. المولد الاشاره اللي داخله بيشتغل على الثنتين. ميزه الجهاز هذا انه بعطي يعني بيشتغل على انجكترات كمان حتى 12 فولت و70 فولت وال120 فولت. الضغط مالت الجي دي اي دائما وابدا بيكون اكثر من العادي. يعني تطلع عندي هون بيصل ل 10 بار، ان شاء الله يكون واضح بالتصوير، بينما الضغط العادي هذا تمام بعطي اقل بالضغط. تمام، بيكون ضغط الماكينه ضغط البمب تبعته اقل والاشاير تبعته اقل. هاي الانجكتر كلينر تمام، الفيزيلات هاي اللي شايفينها هذه بعد عمليه الفحص. النزلات احنا مشان هيك بقول هم نزلات. لما تضغط الريل هذا بحاكي ريل السياره، انت بتضغط ريل السياره بالبترول، وهذا بتعطي اشاره للانجكترات. يعني انت بتعلق الانجكترات هيك وبتركبها، طبعا بيجي معاه سيل يعني كت، كل واحد فيهم بيجي معاه سيل كت وبيجي معاه اشاير، بحيث انه يعطي اشاره للانجكتر ويفتح. وانت بتشوف تقارن هذه الجلاصات كلها الها مقاييس. فانت لما تعطي اشاير وتشوف مثلا كان عندك كاي 90، هاي مثلا 20 معاي، تعرف انه بعض الانجكترات قاعد بصب اكثر من غيره، فبتعرف انه لو هذا مثلا وصل هون بينما هذول هون هيك، تعرف انه هذا في خراب. ننصحك دائما تستخدم معاه الريبير كيت اللي هو نتكلم عنه دائما، اللي هو تبديل الفلاتر. هذا شوف معاه 200 فلتر، انت بتبدل فلاتر. يعني لا فائده انك انت بس تنظف الانجكترات فقط او تغسلها، لازم تفحصها. فحصها مرات بفشل اذا كان الفلتر مثلا مخزوق او مضروب او السيلات هذه. ونقول الله يعطيكم العافيه واهلا وسهلا فيكم.